واش la famille، السلام عليكم، نتمنى كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. اليوم تقريبا هذه 2 سيمانات باش فتحوا لنا الحظر، داكشي علاش مابقيتش ندير لكم فيديوهات في الدار. المهم اليوم اول vlog، ان شاء الله غادي نجي. بزاف الناس سولوني ان نحيدوا هاد الكمامة باش نهضروا مرتاحين. بزاف الناس سولوني شحال كاين بالنسبة للثمن ديال الحوايج وداكشي. جيت غن partager معكم ارخص سوق هنايا كاين في اسطنبول، داكشي الحوايج ديال الجملة او les pièces. المهم كملوا الفيديو حتى الاخر، ما تنساوش تابوناو في la chaîne، ديروا like، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم. تقريبا 50% الناس اللي كيتفرجوا فيا وما كيديروش abonner، ما عرفتش علاش. يعني كتفرج كتستافد وما كديرش abonner، ما عرفتش علاش. 50% تقريبا كيتفرج بلا ما يدير abonner، يعني 50% تتفرج بك ما كيديرش abonner، 50% كيتفرج وداير abonner. المهم معليش الخوت، تابوناو في la chaîne، ديروا like، بارطاجيو الفيديو. التحدي ديالنا ما نوصلوا 10 K. دابا غنمشي للسوق اللي كاين هنايا، غنبارطاجي معكم جميع الاثمنه، الحوايج كاملين غنوريكم، سوا بنات سوا دراري، كلشي. تفرجوا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. OK، دابا الخوت وصلنا للسوق ديال الجملة اللي قلت لكم، وان السوق كامل غير جمله، كامل عام. هانتوما الخوت ندور لكم الكاميرا، غتشوفوا ان كلشي هاز حوايج، كلشي. Let's go. ان هاد البلاصة السوق ديال الجملة بالنسبة للناس اللي ياخذوا حوايج من هنا ويديو للمغرب، ان هاد البلاصة رخيصة بزاف. كاين هاد البلاصة كما يهضر، يعني الناس اللي intéressés باغيين ياخذوا حوايج يديو للمغرب او بغاو يديروا مشروع هنا، زعما يشريو حوايج ولا شي حاجة. المهم هاد البلاصة مزيانه الناس اللي باغا تشري. ودابا غنمشي نشوف. دابا الخوت غادي نمشيو ندخلوا يعني المحلات باش نشوفوا داكشي كيفاش داير. OK، let's go. ما وريتكمش ال manager معايا. Manager، nasılsın؟ مرحبا ال manager. مشي teşekkür ederim. Oh my God. دابا غنمشيو اخوتي ندخلوا المحلات، ندخلوا المحل، نحاولوا ندخلوا لهم واحد بواحد ولا غنصور لكم من برا. Let's go. دابا اخوتي غندخلوا واحد المول ونهبطوا تحت ونشوفوا الحوايج والاثمنه ديالهم شحال. Let's go، let's go. شفتها، شوف حتى وصلنا وبغيت تسد علينا الشيء. تفتح الصاحبي، تفتح. هادو بالنسبة للبلايص ديال السيكون، البريمير السيكون بالنسبة للبنات حتى الدراري. لا لا، خصك شي صاحبي. ها؟ هنايا الخوت شنو الحوايج، السراول، الشيزاز، لي زرقاء، شي لبسه كاملة كامل في مول. نهار رخيص لك ال manager تلبس هادي. والله خوتي اللي عندهم حوايج ولا شي كويات، ممكن لك تشري كويات كاملين. بالنسبة للناس اللي بغاو يمشيو يبيعوا في المغرب ولا شي حاجة، أنا غير التيشيرتات. نايس. نزيدو عاوتاني نشوفو أو واحد الكويات عاوتاني. لا عاوتاني التيشيرتات. هنايا الكريمات، هنا سراول الجين، تما واخا سراول الجين. كوريات حتى هما. شوف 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 هنا سراول الجين. كوريات عاوتاني. يعني أي واحد بغا يشري شي حاجة ديال الكوريات يجي لهاد البلاصة. ما يطير هنايا خاص غير الكاسكيطات. واو واو واو، شحال ديال الكاسكيطات. بس غير الكاسكيطات خرجوا هنا عاوتاني. هنا السراول، شوفوا هنا التيشيرتات. الله يتعامل داكشي. هنا الكاسكيطات اللي وريتكم دابا. بقى ما جاش اخويا مريح ختنا. نايس. ضحك على الكاميرا. صورنا. ايه صورنا. تفضل. في عندك كنزات، تفضل شوف، انا باخذ لك جولة، تفضل. السلام عليكم. الله يحفظك. خذ شوف، تفضل. هنا هاد البلاصة عاوتاني تيشيرتات. هنا خاص غير التيشيرتات الخوت. زوين. كاين الشوارد عاوتاني. نايس. نكتب على هادشي ما تيفرقوش. والخوت خرجنا من ذاك المول انا والسي ال manager، غنشوفوا شي مول عاوتاني اخر يكون كبير هنا عاوتاني، ندخلوا نشوفوا الحوايج اللي عندهم. والله عندهم حوايج زوينين وثمن زوين، يعني بالنسبة للناس اللي باغيو ياخذوا الكولياج، يعني سواء يصيفطوا من المغرب سواء يبيعوا ما يعاودوا يبيعوا فيهم هنايا، شي حاجة اللي مزيانه. ندورو نشوفوا شي حاجة، وفينا واحد المود ديال الجوع ما خصنا ناكلو، ضروري. نمشيو نقصيو بعدا ونشوفوا وندورو عاوتاني. مازال غنشوفوا هادشي كامل هنايا. شحال اللي كانت شي حاجة خايطه ناخذ شي كوليات شحال نديو. Let's go. La famille وصلنا لنهاية ديال الفيديو، ونتمنى يعجبكم الفيديو. Vraiment هاد البلاصة اللي زوينة بزاف بالنسبة للناس اللي باغي ياخذوا الحوايج الكولياج. Voilà هادشي اللي كاين، نتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو، وما تنساوش ديروا subscribe، like، commentaire، ونتسناو فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو فراسكم، نشوفكم فيديو الجاي. كان معكم خوكم حسن، peace، let's go.